قبل ما نقدر نفهم الجمال المحيط بكوكبنا أو حجم الخطر اللي ممكن يجيلنا من بعيد، هنحتاج أول حاجة نعرف قد إيه كوكبنا صغير. محيط كوكب الأرض عند خط الاستواء هو 40,000 كيلو متر تقريبا، وعلشان الصورة تكون أوضح، علشان تكمل دورة واحدة بس حوالين الأرض هتحتاج إنك تتحرك بعربية بسرعة 100 كيلو متر في الساعة لمدة 17 يوم بدون توقف نهائي. ومع ذلك لو جينا بصينا على حجمنا بالنسبة لمجموعتنا الشمسية، هنلاقي إن إحنا رابع كوكب من ناحية الحجم. أصغر مننا عطارد والزهرة والمريخ، وأكبر مننا نبتون وأورانوس وزحل والمشتري، وأكبر منهم كمان بكتير شمسنا العزيزة واللي بتقع على بعد 150 مليون كيلو متر من الأرض. وبالرغم من حجم الشمس العملاق ده، إلا إنها تعتبر نجم وسط بالنسبة لنجوم كتير تم اكتشافها لحد دلوقتي. والعلماء صنفوا النجوم بحسب الحجم وشدة الإضاءة لعدة تصنيفات، وتصنيف الشمس بتاعتنا في التصنيفات دي هو تصنيف اسمه G2V. والنجوم اللي متصنفة G2V هي نجوم من النسق الأساسي، وبتتراوح كتلتها من 80% ل 120% من كتلة شمسنا، ومتوسط درجة حرارتها عند السطح بيبقى 5500 درجة مئوية، وبتندمج فيها ذرات الهيدروجين تحت الضغط والحرارة وتتحول لهيليوم، وبينتج عن التفاعل ده ضوء الشمس. وتم اكتشاف نجوم كتير أكبر من الشمس لحد دلوقتي. على سبيل المثال عندك نجم بيتلجوز، واللي يعتبر عملاق أحمر، ونصف قطره أكبر من نصف قطر شمسنا من 950 ل 1200 مرة، ولو اتحط مكان شمسنا هيغطي لحد مدار المشتري. بالإضافة كمان لنجم يو واي سكوتي، واللي يعتبر أكبر نجم تم اكتشافه لحد النهاردة، والنجم ده موجود على بعد 9500 سنة ضوئية من الأرض في كوكبة اسمها كوكبة الترس. والسنة الضوئية هي المسافة اللي بيقطعها الضوء في الفضاء خلال سنة، وسرعة الضوء 300 ألف كيلو متر في الثانية الواحدة. شوف بقى لما سرعته تبقى 300 ألف كيلو متر في الثانية الواحدة ويفضل ماشي لمدة سنة، هي دي السنة الضوئية. وبيقدر نصف قطر النجم ده ب 2 مليار و400 مليون كيلو متر، وبكده يعتبر أكبر من شمسنا ب 3450 ضعف تقريبا. ومع ذلك جايز مجرتنا يكون فيها كواكب أكبر من كده كمان، لكن مش ظاهرة لينا بسبب الغازات والغبار الموجود في الفضاء. والمجموعة الشمسية بتاعتنا موجودة في مجرة درب التبانة، أو المعروفة باسم الطريق اللبني أو ذا ميلكي واي. ومجرتنا فيها أكتر من 100 مليار نجم زي الشمس، في منهم زيها وفي منهم أصغر منها وفي منهم أكبر منها. وفي مجرتنا مش إحنا المجموعة الشمسية الوحيدة، الباحثين لحد دلوقتي اكتشفوا 500 مجموعة شمسية، وبيكتشفوا دلوقتي مئات المجموعات سنويا. وبما إن كل اللي إحنا اكتشفناه لحد دلوقتي في المحيط القريب لينا طبعا بمقاييس الفضاء، فالفلكيين بيتوقعوا وجود عشرات المليارات من المجموعات الشمسية في مجرتنا بس. ومعنى كلمة مجموعة شمسية هي النجم وكل الحاجات اللي بتدور حواليه بسبب جاذبيته، وده بيشمل الكواكب والأقمار والكويكبات والمذنبات والنيازك. وفي الرسم اللي قدامنا ده، لو بعدنا عن الأرض مسافة 150 ألف سنة ضوئية، هنلاقي قد إيه نجم عملاق زي يو واي سكوتي صغير جدا جدا بالنسبة للمجرة. وكل النجوم دي بقى بتدور حوالين مركز المجرة زي ما احنا بندور حوالين الشمس. والشمس بتاعتنا بتتحرك بسرعة بتوصل ل 800 ألف كيلو متر في الساعة، وبالرغم من السرعة المهولة دي إلا إنها بتستغرق حوالي 230 مليون سنة علشان تكمل دورة واحدة بس حوالين مركز المجرة. والفلكيين بيقدروا قطر المجرة بتاعتنا من 120 ل 180 ألف سنة ضوئية. ولو حبينا ان احنا نترجم الرقم ده للكيلومتر، تبقى مجرتنا بتتراوح ما بين 950 ل 1140 كوادريليون كيلومتر. والكوادريليون هو 1000 مليون مليون، وبيتكتب واحد قدامه 15 صفر. وفي مركز المجرة بتاعتنا موجود ثقب أسود عملاق اسمه ساجيتيريوس A. وأيوة عارف إن في طلبات كتير إن احنا نعمل فيديو عن الثقوب السوداء، إن شاء الله هنعمل فيديو قريب. ولو خرجنا بره مجرتنا هنلاقي إن على بعد 2.5 مليون سنة ضوئية موجود مجرة أندروميدا. ومجرة أندروميدا بتظهر كبيرة جدا في السماء عندنا لدرجة إنها بتتشاف بالعين المجردة، وبناء على خط سيرها فمقدر إنها تصطدم بالمجرة بتاعتنا خلال كام مليار سنة. ولو حبينا إن احنا نبعد أكتر من كده كمان، هنلاقي إن باستخدام حقل هابل العميق هنقدر نشوف أجزاء من الكون التقطها مرصد هابل الفضائي، وظاهر في الحقل دوت مئات المجرات اللي زينا وزي أندروميدا. ولو بعدنا 5 مليار سنة ضوئية موجود الشبكة الكونية، واللي العلماء بيتوقعوا وجود مليارات المجرات عندها. وأخيرا على بعد 200 مليار سنة ضوئية من مجرتنا موجود إشعاع خلفية الكون، وهي إشعاعات كهرومغناطيسية موجودة في كل مكان في الفضاء بالتساوي، وتعتبر واحدة من الأدلة اللي بيستدل بيها الفيزيائيين على صحة نظرية الانفجار الكبير وبداية نشأة الكون. والحاجات دي كلها احنا بنقدر نرصدها عن طريق موجات الراديو، وكل ده هو الكون المرصود وبس. اي حاجة ابعد من كده احنا لسه ما نعرفش عنها اي حاجة. هل ده مرتبط بالسماوات السبع المذكورة في القرآن، ولا يا ترى كل ده سماء واحدة بس؟ ولحد دلوقتي مفيش اي ادلة على وجود اي حياة في مكان تاني غير الارض.
وممكن نكون في الكون ده كله لوحدنا. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. لو الفيديو عجبكم اعملوا لنا لايك، ولو عايزين تشوفوا فيديوهات تانية لينا دوسوا على اي صورة من الاتنين اللي قدامكم دول، ولو عايزين توصلكم فيديوهاتنا اول باول اقفوا على صورة اللوجو بتاعنا واعملوا سبسكرايب. ولو بتواجهوا مشكلة ان الفيديوهات بتاعتنا مش بيجيلكم بيها تنبيه، هتلاقوا صورة جرس جنب كلمة عشوائيات، دوسوا عليها علشان يوصلكم تنبيه كل ما ننزل فيديو. واشوفكم الحلقة الجاية.